اول تجربه 30 كيلومتر ماشي سهل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال إن شاء الله. المهم جبرتونا وجدنا راسنا، كيبارنا علينا، لبسنا علينا، وغنتلاقاو بالإخوان كاملين باش نبداو الانطلاقة ديالنا إن شاء الله. خليكم معنا وما تمشيو فين، تفرجوا الفيديو من الأول حتى الآخر باش تعرفوا détails والتفاصيل ديال التفاصيل. peace ليكم. كيتسمى الاخوان ها باش غنضربوا الطريق، هادو هما اللي غنضربوا بهم الطريق، الكريكيعات، التميرات، هادو هما المقويات. راه تبارك الله 6 ساعات الاخوان. خليكم، الانطلاقة غتكون بمدينة مرتين حتى كاستياخو. المهم الاخوان ديالنا، الانطلاقة ان شاء الله غتكون من هنا كيف ما كتشوفوا ان شاء الله، من مدينة مرتين حتى مدينة فنيدق. انتظرونا ان شاء الله نكونوا تما في الموعد. هانتوما هاد coach ياسين، ها هو. هانتوما كما كتشوفوا الاستاذ ياسين ها هو هنايا حاضر ناظر. هاشي يعطينا شي كلمة فين ماشي كتسري ها. السلام عليكم خاي اسامه، مرحبا بك معنا اليوم اخاي. اليوم الاستعداد الاخير ان شاء الله، مدينة ماتين، مدينة الفنيدق، استعداد للتحدي الطويل 60 كيلومتر اللي ماشي يكون يوم الجمعة فاتح ماي، مدينة تطوان الى مدينة طنجه. هذا هو الاستعداد الاخير ان شاء الله. خليكم معنا، اسامة ومشي يجرب الحظ ديالو في 30 كيلومتر ان شاء الله. لا تقدر اخاي اسامه، لا الفول ولا تقدر ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا الاخوان ديالي. كيف ما كتشوفوا الخوت، خليكم معنا وتبعوا معنا دقه دقه. اليوم ان شاء الله يكون نهار واعر بزاف. اهلا وسهلا. ها الاستاذ ياسين. سي اسامه، تحياتي اخاي، عيش اللحظة. لحظة بلا. دابا هذه ماشي اللحظه، هذه خلي على الله ما نوصل مع السي حسن حبيبي ماشي بينا. كتشوفوا الاخوان، لقيتونا مستمرين في التحدي. هذه الساعة الثالثة على التوالي وحنا ماشيين كنخلفوا الاخوان. فين وصلنا؟ كاين صعوبات، فاحنا ماشيين مستمرين في التحدي. عليكم الا تبقاو معنا باش توصلوا فين غنوصلوا، غادي نصوروا لكم فين. هنا عندنا استجواب مع بعض الابطال كيف ما كتشوفوا. الاستاذ ياسين نسقسيوه، نقولوا له كيف جا هذا التحدي هذا، اصلا هو اللي عملو. معكم السي اسامه، تحدي رائع اخاي. الاخوان اللي جاو كاملين تبارك الله عليهم، يعني متدربين على المسافات الطويله، واحد 28 ولا 30 كيلومتر ضربوها، يعني واخا كاين شوية د المشقه، لكن ان شاء الله في التحدي الثاني هو التحدي السنوي تطوان الى طنجه ماشي يكون ان شاء الله في المستوى. اسامة تشارك معنا. تندربوا مزيان. بطل ثاني كيف ما كتشوفوا كمل مسافه. كنشكروك لان في الحقيقة كانت واحد كانت ماشي مسابقة وانما كانت واحد التحدي، واحد challenge جد جميل. تقريبا راه ضربنا واحد 27 كيلومتر انطلاقا من مدينة مرتيل، وهذا يدل على شيء، انما كيدل على العزيمة والارادة القوية ديال الاصدقاء ديالنا. يعني ما كيخليوش شي واحد يتاخر، شي واحد كيتاخر عاود كيجيو لعنده، عاود كيشجعوه. ونتمنى ان شاء الله يا ربي هذا كامل في ال challenge الكبير ديال طنجه ان شاء الله، وشكرا لكم. كما كتشوفوا الخوت، ان شاء الله التحدي كبير هو التحدي تطوان طنجه. باقي معنا واحد البطل يعطينا الراي ديالو كيف جا التحدي. Trajet ماشي سهلة الاخوان اللي كيقول بان 30 كيلومتر سهلة في الوطا يعمل في الحساب ال rythme كان طالع والارض قاصحه، donc ماشي بحال الارض رطبه. والمجموعة تبارك الله، الاخوان كاملين تبارك الله en forme، ونتمنى الحظ للجميع ان شاء الله في التحدي ديال نهار الجمعة ان شاء الله. شكرا. كما قال الصديق ديالنا، لان المشي على الارض مثلا ديال كما كتشوفوا ديال الكربة كيخدم كل شيء. الحقيقة هو هذا التحدي هذا وهذا النوع ديال السباق كيختلف على السباق ديال الماراثون، ديال مثلا الماراثون ولا مثلا ديال الجبل ولا les randonnées. هذا كتمشي على السير على الكربة، اذا كل شيء فيك كل شيء كيخدم، يعني l'articulation ديالك، يعني le genou ديالك، النص ديالك. والقضية انك خص تكون عندك عزيمه، واحد العزيمة قوية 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 قويه، يعني ال moral يكون قوي. ويكون عندك واحد ال coach بحال الاخ ياسين اللي هو اللي غادي يقدر يدعمك. اما باش تمشي بوحديتك على 27 كيلومتر هذا ماشي سهل، ونتمناو التحدي القادم يكون اجمل، ولكن حنا قادرين نرفعوا التحدي. مادام ضربنا 27 انا نقدر نضرب 30. 40 60 كيلومتر. وناري ناري مهمتي، ناري مهمتي. وانت الحبيب ديالي، لا الحبيب، وحنا دابا راه غادي نمشيو من تطوان لطنجه، من العروس، من عروس الشمال الى عروسه الشمال. والخوت كيف ما كتشوفوا حنا كنا وصلنا، ابطال كاملين واصلين كيف ما كتشوفوا ها هما. خليكم معنا تشوفوا الابطال. بطل ياسين ها هو. مسافة مقطوعة كما كتشوفوا الخوت. مسافة مقطوعة الخوت كيف ما كتشوفوا، ضربنا 30 كيلومتر. الصراحة ما كانت سهلة، الطريق كانت طويلة تبارك الله. المهم كملنا التحدي وحققنا التحدي، ولكن التحدي الكبير هو التحدي ديال تطوان طنجة. هذا هو التحدي الأعظم. بيس لكم 60 كيلومتر، اش نقدروا عليها زعما؟